Bordeaux FM sur ton smartphone grâce à son application gratuite dispo sur iOS et Android. Téléchargez-la pour profiter du meilleur des hits et tout savoir sur votre radio. Bordeaux FM te suit partout au cœur de la métropole bordelaise. Bordeaux FM, la radio qui fait le plein de hits toute la journée. مستمعينا الكرام، مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من حلقات النغمة شو على راديو بوردو اف ام. واليوم معنا دي نوفوز انفيتي، دي بروفيسيونيل ديال الموسيقى وديال المكياج. غادي نرحب بالضيوف ديالنا ونبدا بلاله باهيه. بارك الله فيك. مرحبا بك معنا سور لو بلاطو ديال راديو بوردو اف ام. ميرسي ان توكا بور الدعوه. مرحبا. بارك الله فيك دابور بونسي ا موا. ومعنا اوسي واحد الفنان كبير تبارك الله، واللي اول مره سور لو بلاطو ديال راديو بوردو اف ام، اخ ديالنا من مدينه عنابه دو لالجيري، الشاب قيس. مرحبا بك خويا. مرحبا بك وشكرا على الاستضافه، ومرحبا بكاع الجمهور اللي يسمع فينا والناس المغرب، وتحيه كبيره هنا في الجزائر. مرحبا خويا، ونهار كبير هذا وشرف كبير لينا نستقبلوا دي بروفيسيونيل بحال وجوهكم معنا سور لو بلاطو. شكرا يقدروا يستافدوا بزاف ديال ان شاء الله ديال لي فيتوريست اللي جايين تما في لو موند ديال الماكياج باغ اكزومبل. لاله باهيه لي بروفيسيونيل، واليوم غتعطينا واحد شويه من ليكسبيريونس ديالها وتشرح لبزاف ديال الناس، وكنتمنى تكون هذه الحلقه في المستوى وتعجب الجميع. وغادي نعطي الكلمه لاله باهيه ونسولها شكون هي لاله باهيه. Donc Behia, c'est une make-up artiste. Donc, كما قلتي ديك النهار يعني زيانة. On dit comme ça au Maroc. وي زيانة. لكن دابا ولي كلهم كيقولوا ميك-up artist. ميك-up artist. وهذا غادي مع لا مودرنيتي دابا هادشي نو؟ ياك. داكور. دونك شنو الفرق بين دابا انت قلتي زيانة وقلتي ميك-up artist؟ شنو هي لا ديفيرونس؟ شنو هو الجديد اللي كيفرق بين هاد الزيانة وهاد الميك-up؟ زيانة كنظن غير كدير لي مارياج بزاف. داكور. ميك-up artist يعني بحال انا دابا خدمت ماشي غير في لي مارياج ولا في لي زيفينمون، خدمت حتى في لي كليب. D'accord. Donc c'est un domaine que tu peux un faire peu plus ouvert. Voilà, même dans les plateaux de la télé. Oui. Donc voilà. OK. خويا قيس، شكون هو قيس؟ واش لقب؟ قيس نو اسمي ومعروف بقيس، والنكوه ديالي والناس سعيد. مي انا معروف بقيس زدت، يما حبت اسم قيس وبابا قال لها ندير سعيد. تبارك الله. صافي سي بيان تما قرديت زوج سميات. فوالا سميات. سعيد قليل اللي يعرفني به سعيد، وقيس معروف به تما. علاش معروف بقيس ومعروفش بسعيد؟ نو قيس باسكو قيس ميدان الموسيقي يعني. نو يعرفوني بسعيد غير الناس اللي قرات معايا بكري سيتو ديال الناس ديال الحومه. فوالا مي قيس اسمي من بكري، وقيس اسمي الفني، ومعروف قيس في الميدان تاع الفن. وقيس فنان جزائري، مارست مارست الفن بريسك عندي 25 سنة في الاحتراف. غروند اكسبيريونس. وي عندي خبرة كبيرة في الاكسبيريونس، وفي المجال تاني الكتابة تاع الكلمات والتلحين تاني. انا لي زالبوم تاوعي كاع كتبتهم انا. مي خرجت دوكا خرجت قاعد نكتب ديزارتيست فيهم اللي معروفين وفيهم فنانين مبتدئين مي عندهم تريبل فوا. صافي كي قنعني واحد باغ اكزومبل نكتب له، ما نكتبش هكذاك. داكور. وبوردو ما عنديش فيها بزاف، جيت لبوردو ما عنديش فيها بزاف. دوكا رانا مع الفن، مع الاعراس، مع الحفلات. مي في البريود هذه تاع الكوفيد رانا حابسين كاع، كلشي مات يعني بريسك. ولكن ماشي سي با اون بون اوكازيون بور الناس اللي كيكتبوا، يعني هذه نو سي اوكازيون وي بور لي زارتيست باغ اكزومبل لي بروفيسيونيل هنا توجد بريباري، باسكو الانسان الارتيست يطلب الراحه. باغ اكزومبل الجو كيما نقولوا حنا الهادي سوا باه تكتب. مي انا دوكا وسي خدام، دوكا نخدم في لونتربريز، نخدم ونحب يعني الوقت الفارغ ديالك كتحاول تعمرو ديما. نحب نقعد وحدي بزاف باه نوجد مبريباري شحال من ارتيست، مبريباري ميم فنانه، واحد الفنانه كبيره معروفه يعني عربيا، بريباري لها تاني
الان يعني كاين فنانين تقنعوا بالاداء تاعي دوكا باغ اكزومبل سي الاتصالات باغ اكزومبل نكتب الفنان معروف هذا يقول هذا يقول هذا عندي في الكتابه يعني من وانا صغير تما درت سيكسيون 2004 2006 في الجيري باللي بارول تاوعي تبارك الله صافي كنت معتمد غير على نفسي ما نكتبش للناس الاخرين مي يقنعني واحد يعني صوت جميل ويعني باغ اكزومبل كذا نمدلو كمساعده نعاونوا علاش لا نعاونوا ماذا بيا ننجح في الميدان الاخر تاع لا باهي نعم المدينه ديالك انت من المغرب داكور شنو هي المدينه كازابلانكا الدار البيضاء الحمامه الوغ واش تزاديتي في البلاد ولا تزاديتي هنا في فرنسا هنا في كاركاسون داكور البدايه ديالك في هذا لو دومين كيفاش جات واش جات بحال داكشي ديال الصغر ملي كنتو كتلعبوا يعني دونك انا بديت في الصغر كبرت وحليت عيني على العيالات ديجا دو لا فامي دونك تعجبهم يعني دائما اناقه دائما زين ديجا في تراديسيونيلمون حنا مغاربه كحل الماكياج دي تروك كوم سا ومنين كبرت وحليت عيني في ليكول الحقيقه ما عجبتنيش ليكول عجبني اساسي يعني ماكي كوم جامي t'étais pas à l'aise tu veux dire non d'accord donc tu préférais faire des trucs comme ça زعما الخدمه ارتستيك كنت فيه بزاف d'accord بحال التياتر بحال لا بانتور كنت دائما انا الاولى في هادشي تبارك الله وي يعني الارتيست فوالا يعني جات يعني ارتيست بحال ماكيوز مي tu pouvais dessiner زعما tu veux dire t'aimais ça avant j'ai toujours dessiné كان دابا الان عندي دائما مره كنبقى ندير دي ديسان d'accord ok ou donc tableau familial pour toi pour toi d'accord كاين شي وليدات 3 enfants mariés bien sûr تبارك الله صلاه دونك قولي لنا شويه البدايه ديال لاله باهيه في هذا الدومين يعني ما جيتيش ديريكتومون بروفيسيونيل نو انا بديت في استيتيسيان على باز فوالا في الصغر ديالي دونك جي في مون سي ا بي استيتيك وي من بعد دونك دو فاسون اصلا في الاستيتيك تنتعلموا شويه الماكياج ما عجبنيش كمان سيتي با سكو جو سيتي با توب دو توب داكور كمان منين تطور بزاف الماكياج درت فورماسيون 2017 في باريس يعني مع وحده معروفه شويه فرنشي غلام اي دونك تما درت بزاف معرفه c'est franchement c'est le bouche à oreille qui a marché pour moi plus que les réseaux. T'as commencé à Paris, tu veux dire? Oui. D'accord. Il y a une différence entre Paris et ici, finalement? Oui, ça bouge beaucoup plus. D'accord. Oui. Ou tu as le professionnalisme, c'est plus qu'ici? Oui, beaucoup. أنا كنت في البداية ديالي وعيطوا عليا للكليب يعني سي une grande chance في البداية ديالك يعطوك هذه الفرصة هذه. Ouais. Ou c'était pas trop stressé la première fois باش يلا جاتك أول خدمة؟ مشيت مستريسية مزيان. Vas-y raconte-nous comment ça a été la première fois. مشيت عاوتاني كنوجد في راسي وجبت كلشي جبت واحد الفاليز قداش انت عرفتي لي فاليز بروفيسيونيل وي عمرتها مزيان خفت اني فا مونكي كالك شوز من بعد سا سي تري بيان باسي يعني اون فوا كو جي مي مون بيي في التورناج تاع الرياليزاتور لو برودكتور لا ريجي داروني اليز يعني قالوا لي شوفوا سا فا بيان سباسي وني تعرفت مع لي شونتوز وكاع دوك لي فيغورون ça c'est très bien passé mais يعني ما كاينش شي حاجه et من تما كانت الانطلاق donc depuis je me commencé avec واحد l'entreprise يعني كتخدمي معاهم لا c'était bénévole ولا stagiaire tu veux dire اون كولاب زعما ما في لو ديبار حنا باقي في لو ديبار وي يعني باش مشيتي خدمتي هذه الخدمه اللي كتعاودي لنا عليها نو كنت مخلصه tu travailles salarié oui d'accord ok mais à mon compte à ton compte oui à mon compte entrepreneuse tu veux dire alhamdoulilah et depuis ça a été toujours jusqu'à toujours cavalier seul c'est bien والله top احسن حاجه moi je préfère après chacun كل واحد عنده sa décision moi aussi je préfère في هذا الدومين ضروري تكون بوحدك وكاين شي نهار وقعت لك شي بلان ضروري بلانات كثير oui vas-y raconte-nous شي بلان dans un mariage c'était Belisa vas-y في لي بريباراسيون حتى انا مع عمري ما كانوا enfin les préparations comme de la mariée c'est le matin la plupart du temps قبل ما تمشي لا ميري هنا في فرنسا يعني كلشي كيمشيو لا ميري عاد كيمشيو للقاعه oui exactement voilà donc في لي بريباراسيون ضروري لا فامي كتكون ان بو dans le remue-ménage في التوجاد مازال وهادي واحد النهار لقيت راسي في un problème انت عرفتي ان جو دير لا جو سانسير انا نيغوسياسيون يعني النهار الاول نيغوسياسيون فاش هنا هادشي بحال هذا السوجي هذا جيم بيان ولكن ما بغيتش زعما اون فا با لوفرير ماتنون اون فا لوفرير
Et on va attendre un petit peu. Parce que le sujet là, moi je préfère que les prestataires, les professionnels, est-ce qu'il y a une bzaf ديال المشاكل ou si je dis une phrase, je suis sûr et certain غتقول لي que oui. يعني كاينين بزاف ديال les make-up maintenant ou دون المستوى, ce qui fait que ça casse leur métier. Il y a plus de confiance entre les prestataires et les clients par exemple. Tu vois, ça casse tout. هي دابا فاش هضرات قالت لك هي la négociation avec les clients par rapport à quoi? Par rapport au prix. باغيين بزاف لا كاليتي وبحال مثلا هذاك النهار اللي كان هذا المشكل يعني اتفقت معايا على لو بري وكان فيكس وديك الساعه منين بغيت يعني كملت ليهم كلشي توجدوا داك الشيء بلاص تعطيني البرا ديالي افيك مون ارجون بدات كتقول لي لا راه غنقص لك وهادي سا سو في با. ولكن انت تا في ان كونترا افيك يا با دو كونترا سور سا مي سا البروبليم يا با دو كونت فان سور لو ماكياج مثلا كتكون العروسه كتكون كونترا مي لي زانفيتي اش دير معاهم مي لي زانفيتي هذاك الشيء سور بلاص وقيلا نو وي نو كامام كيعلموني ما كنجيش وكنلقى 10 الناس نو حتى انا عندي تايمينغ ديالي ما نقدرش. C'est compliqué un petit peu pour l'instant par rapport à la concurrence, par rapport à la jalousie, par rapport c'est toujours compliqué ولكن الواحد ما تيداش فيهم. Oui, et tu continues, tu traces. Je continue. C'est bien. Alhamdulillah. Alhamdulillah. خويا قيس. Ouais. مرحبا. L'expérience ديال قيس في الموسيقى. يعني واش أذن موسيقية ولا هواية موسيقية؟ أنا في عمري صغير عندي موهبة أنا. داكور. بدات بالإكريتور ولا بدات بالغناء. بريباريت ألبوم وأنا صغير اون 86 زعما باه ندير من بعد سامر شو با درت وكلش وقت هذاك سوريا البابي طبطب ودارها واحد الشونتير اخر ساكينه البابي طبطب اون 86 ابري من بعد من تماك تعرف صغير غني سيرتو عندي ولاد حومتي يعرفوني باغ اكزومبل في كل مارياج في كل عرس ولا حاجه عقبوني نغني صغير كذا من بعد دخلت في الاحتراف. كومون عندكم تما الاعراس؟ عندنا بزاف الاعراس. وي اون سي مي جو فو دير كومون سا سو باس. بغينا ناخذوا الماجوريتي اللي كيتصنتوا علينا سي دي ماروكان تو فوا. انا جيمري بيان كو ميم لي فرير لي سور الجيريان لي تونيزيان voilà on va vivre ensemble. C'est pour ça que moi je veux que tu racontes un petit peu la culture. حنايا الاعراس عندنا باغ اكزومبل